اذا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نشوفوا فيه واحد الموديل اللي كان من الطلب تاعكم، اللي هو الموديل تاع الجيوديناميك انتر. قبل ما نبداو ما تنساوش انكم تفاعلوا مع هذا الفيديو وتحاولوا تابوناو اللي كنتو مازال ما مابونينش، وتبارطاجيوه مع اصحابكم. اذا نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي نشوفوها في الجيوديناميك انتر هي لانتروديكسيون، اللي غادي نهضروا فيها شويه على لا تيغ ونهضروا فيها على شويه على الجيوديناميك انتر، شنو غنقراو فيها اكسيتيرا، باش نفهموا الموديل اون جينيرال اش كيهضر. اذا هنا قلنا غادي نبداو بواحد لانتروديكسيون. اللي خصنا نعرفو هو ان لا تيغ هو الكوكب الوحيد اللي عنده لاتموسفير تاعو فيه الاكسجين. اذا هذه غادي تكتب، غادي نقولوا ان لا تيغ اللي خصها تكون معروفه ضروري. لا تيغ اي un seul planète a possédé une atmosphère riche بالاكسجين. اكسجين اللي هو الاودر. مزيان، هذه الحاجه الاولى اللي خصنا نعرفو. والحاجه الثانيه ان لا سيسميسيتي ولي فولكانيزم سون ديناميك انترن. يعني شنو؟ البراكين والزلازل عباره على واحد الحركات داخليه ولا واحد التحركات داخليه. قلنا لا سيسميسيتي اي لو فولكانيزم. لي فولكانيزم هما البراكين، ولا سيسميسيتي هما الزلازل. لي فولكانيزم سون ديناميك انترن. ديناميك انترن. واحد الحاجه اخرى تاهي خصنا نعرفوها، ان ملي كنقول لي ديناميك انترن في نفس الوقت كنقول جيو ديناميك انترن، يعني نفس المصطلح. وبالنسبه للجيو ديناميك انترن ولا لو ديناميك انترن راه عباره على واحد دي موفمون اي لي بروسيس كتكون في لانتيريور دو لا تيغ. اذا انت هي خصها تكتب. نقولوا مثلا حنا باش ما نعيقوش على الديناميك انترن غادي نقولوا جيو ديناميك. جيو ديناميك مال هاد الجيوديناميك. بالنسبه الجيوديناميك ديال اين بلانيت ديال لا تيغ. الجيوديناميك دو لا تيغ دو تيغ مالا كونسيرن لي موفمون كونسيرن لي موفمون و لي بروسيس، الحركات وديك العمليات اللي كتكون في الباطن ديال الارض. يعني هاد الجيوديناميك هي انتريسي ولا هي اللي كدير ليتود ديال هاد الشيء اللي كيوقع داخل لي بروسيس كي افيكتون effectuant dans l'intérieur. dans l'intérieur. اذا هادشي اللي خصنا نعرفو في الاول اللي ضروري. واحد الحاجه اخرى اللي ما هضرناش عليها هي ان لا تيغ كتنقسم لجوج حوايج. شنو هما جوج حوايج؟ هما اللي غادي نشوفو. نقول هنايا لا تيغ. اذا هنايا قلنا تنقسم جوج حوايج. اول حاجه شنو هي؟ غادي نكتبها بواحد اللون مغاير اللي هي كونتينونتال. لا كروت كونتينونتال، يعني بلا ما نكتب كروت غنجي ديت ونكتب كونتينونتال. بالنسبه اش؟ بالنسبه 30% اللي هي 30%. وهنا اوسيانيك بنسبه اش؟ 70%. وان شاء الله في باقي الفيديوهات غادي نشوفوا
لي زونيتي ستركتورال ديال لي دومين بجوجهم، يعني لي كونتينونتال واوسيانيك غادي نشوفهم اون ديتاي في لي فيديو الجايين ان شاء الله. دابا ندوزو مثلا، ولا عفوا غادي ندوزو نشوفو شي حوايج اخرين اللي منهم لا ستركتور انترن دو لا تير. هنا غادي ندوزو، قلنا غادي نشوفو لا ستركتور دو لا تير. بالنسبه لا تير هنايا، l'intérieur de la Terre est constitué d'un séquesion des couches, propriétés physiques différentes, de centre vers la périphérique ou distinguée. هنا لا تير كتكون من عدة طبقات، وكل طبقة عندها واحد المميزات خاصين بها. يعني حنا غادي نشوفو من بعد اون ديتاي. غادي نشوفو ان لو نوايو اكسترن انه ماشي سوليد، يعني نقدروا نقولوا عليه فلويد ولا ريغيد. غادي نشوفو لي مونطون سوبيريور انه فلويد، يعني كل. وغادي نشوفو لو نوايو انترن سوليد، يعني لي كوش ديال لا تير مختلفين من ناحيه لا مورفولوجي ديالهم. يعني بعض ما كنلقاوهم سوليد، ليكيد، ريغيد، يعني كل مره كيفاش كنلقاوهم. اذا وقلنا الطبقات ديال لا تير مناش كتكون من لو نوايو، لو مونطون ولا كروت. بالنسبه لو نوايو كينقسم لجوج، عندنا لو نوايو اكسترن ولو نوايو انترن. بالنسبه لو مونطون عندنا لو مونطون سوبيريور ولو مونطون انفيريور، ولا كروت عندنا لا كروت كونتينونتال ولا كروت اوسيانيك. بالنسبه هنا واحد الحاجه خصنا نعرفوها، ان لا ديسكونتينيتي عندنا ثلاثه. هنا كاتبين غير جوج، ولكن غادي نقول لكم انا الثالثه. عندنا ديسكونتينيتي دو موهو وغوتنبرغ وليمان. كل وحده وباش كتميز. حنا دابا غير كناخذوا واحد لانتروداكسيون باش نعرفوا شنو غادي نقراو في هذا الجيو ديناميك انترن. من بعد ان شاء الله غادي نديطايو مزيان. قلنا لي ديسكونتينيتي اللي عندنا هما موهو، غوتنبرغ وليمان، يعني ثلاثه هما اللي عندنا. هنا غادي نشوفوا واحد لا ريزومي ديال لي كوش دو لا تير. قلنا اول حاجه غادي نشوفوها، حنا غادي نبداو من الفوق للاسفل. هي نورمالمون خصنا نبداو من الاسفل للفوق، من لو نوايو فيغ لا كروت، ولكن ماشي مشكل. نبدا. عندنا لا كروت. لا كروت قلنا كتنقسم لجوج، كونتينونتال و اوسيانيك. بالنسبه لي روش او لي روش ولا لا دونسيتي ديالها ديال لا كونتينونتال، عندنا لا دونسيتي ديالها هي 3 ما بين 2.7 حتى 3. وهاد لا روش كونتينونتال بحد ذاتها كتنقسم لجوج. كتنقسم لي بيانو كونتينونتال، وكتنقسم لي مونطان. النوع الثاني من لي كروت عندنا لي كروت اوسيانيك، والمكونات ولا عفوا لا دونسيتي ديالها هي 3.2، والعمق ديالها هو ما بين 5 حتى 15 كيلومتر. من وراء لا كروت كنلقاو واحد لا ديسكونتينيتي كتسمى ديسكونتينيتي دو مو، ولا انقطاع المهم ديال مو. مورا هاد لا ديسكونتينيتي عندنا لو مونطون. لو مونطون كينقسم لجوج، عندنا لو مونطون سوبيريور و لو مونطون انفيريور. كل مونطون وعنده الخصائص ديالو. فحال لو مونطون سوبيريور سو ديفيزي اون دو كوش، كينقسم لجوج طبقات بحد ذاته. هاد لو مونطون سوبيريور عندنا واحد لاكوش ريغيد، وعندنا لاكوش الثانيه لاكوش بلاستيك. ريغيد كنعنيو بها انها فحال لزيجه، ماشي سائله ولكن لزيجه. بالنسبه للمونطون انفيريور حنا هنايا عنده واحد لاكوش سوليد في العمق تاعو ما بين 700 حتى 2885 كيلومتر في العمق. من وراء لو مونطون عندنا واحد لا ديسكونتينيتي اخرى كتسمى لا ديسكونتينيتي دو غوتنبرغ. بالنسبه لهاد ديسكونتينيتي دو غوتنبرغ من وراها كنلقاو لو نوايو. كيف ما قلنا قبيله عندنا لو نوايو اكسترن ولو نوايو انترن. بالنسبه لو نوايو اكسترن كنلقاو انه ليكيد، يعني سائل. ولو نوايو انترن فكنلقاو صلب، يعني سوليد. اذا هادشي اللي كاين في هذا الفيديو. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. بالنسبه لواحد الحاجه، دوك لي شيما وهداك الشيء اللي شفتوا فهو مهم ومهم جدا انكم تشوفوه، او عفوا مهم جدا انكم تحفظوه. حاولوا تاخذوا شي كايت نوت ولا هذا وكتبوا فيه هذا الشيء، حيت مهم وضروري. فحال هاد لا ريزومي كيتحط في الامتحان وتيعطيك دي شيما هكا وكيقول لك مثلا سمي ولا عمار ولا هذا فحال هكا. يعني الا حفظتي هاد لا ريزومي غتقدر تجاوب حتى على داك الاشكال الاخرين اللي عندهم علاقه بلاطير. اذا في هذا الفيديو شفنا لانتروداكسيون، شفنا لي كوش دو لاطير، شفنا شنو كتعني جيو ديناميك انترن، شفنا بعض الخصائص ديال لاطير وباش كتميز على باقي
الكواكب الاخرى. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا لي ديريفي دو كونتينون كيفاش كانوا في الاول وكيفاش ولاو وعلاش وشكون اللي اكتشفهم واكسيتيرا. هادشي كامل غادي نشوفوه في الحلقه الجايه ان شاء الله. ما تنساوش انكم تابوناو في لاشين، تبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم، وعلاش لا تبارطاجيوه في شي جروب فيسبوك ولا واتساب. كنشكركم بزاف وكنتمنى لكم فاليداسيون ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونشوفكم في فيديو جاي.